بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة الخراز عبد القادر، مرحبا بكم، وتنحيي الجمهور ديالنا والمشاهدين ديالنا داخل وخارج المملكة، ومرحبا بكم. اليوم غادي نهضروا شوية جرائم وقعوا وبان فيهم الفطنة والنباهة والحدس البوليسي. معنى هذا أنه البوليسي لما اي مواطن لما تدخل البوليس تدخل في صفوف الامن، مع الممارسة ومع العمل ومع التجارب اللي تدوز بها تولي عنده واحد الحدس بوليسي، تولي عنده واحد النباهه، واحد الفطنة، تولي كما تنقولوا بالدارجة تيعيق، تولي عيق، تيولي بوليسي. الا بغينا نقولوا باللغة العامة تيولي بوليسي، تصرفاته في افكاره تتولي عنده العين ديال بوليسي، تيقوم باجراءات بوليسيه، وتيولي اللي مهم في هذا الشيء هو الحدس البوليسي، l'intuition بالفرنسي، l'intuition policière. هاد l'intuition، هاد الحدس هذا تيولي تنقولوا حنا الوقت اللي كنا خدامين في البوليس تنقولوا با فلان ولا الرئيس فلان ولا صاحبنا فلان او الزميل ديالنا اللي خدام معنا فلان، تيقول واعر، عنده واحد الحدس بوليسي، تيضربها طايره كما تنقولوا، تيضربها طايره في البحث ديالو، تيكون ساهل عنده البحث فاش يبات في واحد الجريمة. حنا ماشي كنا كيف كيف، حنا كاين واحد مستويات متفاوتة بيناتنا في تابوليسيت كما غنقولوا، واللي مخيرين فينا هو تيكون عنده تيولي يطلع l'affaire، تيولي عنده واحد في البحث ديالو تيولي عنده طرق خاصة به كيفاش يطلع l'affaire. وعرفت في حياتي المهنية ناس كبار مني وصغار مني في الرتبة، وكبار مني وصغار مني في العمر، كانوا خدامين معنا وكان عندهم واحد الحدس بوليسي عجيب عجيب عجيب. واليوم بغيت نذكر واحد جوج الناس، مع ان هادشي تهم جميع البوليس وجميع الدراكين، كل وحدين عندهم شي ناس تيكونوا عندهم بوليس، الى نقولوا حنا بحال دوك الافلام فيهم كولومبو فيهم كذا فيهم كذا، هو اللي تيطلع l'affaire، هو اللي تناخذوا بالهضره ديالو، هو اللي تنتبعوا في كلامه باش تنوصلوا للحقيقة. وهنا بغيت نذكر اليوم واحد جوج قضايا خدموا فيهم واحد جوج بوليس كانوا عندنا، هما خدامين معنا الوقت اللي خدام انا في الامن، كانوا خدام معنا في الشرطة القضائية في la PJ. دوزت معاهم واحد الايام وكنا تنحتاجوا لهم في القضايا اللي هي مشبكه، خصو يكون الا حضر تيعاوننا، تيطلع l'affaire، تيوصل للمجرم. عندنا جريمة قتل تيجي هو تيخدم حنا معاه، ولكن هو غادي بينا، هو القدام وحنا تابعينه، ومعاه تيجيب الله التيسير ومعاه هو البحث ديالو تنوصلوا داكشي اللي بغينا. كان عندنا واحد الراجل سميتو با عبد ماهر الله يرحمه، كان راجل كبير في العمر ومعروف عندنا في القنيطره، وتعرفوا الاخوان اللي خدموا في الشرطة القضائية، تعرفوا في قنيطره، في سيدي سليمان، في كازا، كانوا تعرفوه با ماهر. وتنبغي نذكر هاد الناس باش نقول هاد البوليس اللي هو الان الشباب اللي في صفوف البوليس، حاول يكون عندك ذاك الحدس، ويكون عندك ديك النباهه، ويكون عندك داك تعلم، خصك تعلم باش تولي بوليسي كامل، وتبحث في الابحاث وتخدم في الابحاث وتبحث وتقلب وتلقى وتعرف، ويكون عندك واحد الشهرة ديك الحدس البوليسي اللي غيولي عندك. هاد با عبد السلام كان واحد الراجل شعبي، premièrement كان شعبي معروف في المدينة، معروف في البوليس، راجل غادي في الزنقة يسلم على كل شيء، يضحك مع كل شيء، معروف، وخدام هو في la PJ وكان معروف، وكان تيشارك الناس، يجلس مع الناس ويجلس في القهوة مع الناس عاديين، ويجلس partout مع جيرانه، كان معروف. ولكن كان خدمته تيستافد من كلام الناس، من التجارب، تيجمع معلومات، كان الهم ديالو هو يعرف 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 بزاف، يعرف على المجرمين، يعرف على الجرائم، يعرف شي خبر توصلوا، يعرف، كان تيستغل هذا الشيء وتيجيب لنا هذا الشيء اللي تنخدموا عليه حنايا وتيخدم معنا. Bon، وكان عندنا واحد البوليسي، واحد الضابط سميتو السي دريس السيح. كانوا بزاف هما الضباط، كانوا بزاف العمداء، والان هو راه خرج تقاعد، خرج عميد. كان حتى هو عنده هذا الحدس البوليسي. كنا تنهضروا في شي قضية تتكون ليه الكلمة الاولى، وفي البحث. تنمشيو على طريقو وتيجيب الله التيسير. وغنقول لكم شي جرائم وقعوا حضروا فيهم هاد جوج الناس، الاولى قصيرة والثانية طويلة شوية، وغندير فيهم حلقة واحدة. واحد النهار واحد السيد ضربوه شي واحد الموس في الزنقة، دابزو هو وياه حسب الشهود، وما عرفوش داك الاخر اللي دابز معاه، ما عرفوش، عرفوا ولد حومتهم. واحد دابز واحد الحومه، هو من ديك الحومه، دابز معاه واحد براني، دابز معاه دايز من تما، وقع بيناتهم مشاكل، كانوا شوية شاربين، دابزو واحد قتل واحد، ولكن دابزو الناس اللي كانوا حاضرين تما قال لك دابزو، هذا عنده موس والاخر عنده موس في يدو، سلاح ابيض، ودابزو بجوج وضربوا. واحد فيهم خدا ضربه قاتله مات، ذاك ولد ديك الحومه، والاخر هرب مشى، مع انه مجروح مشى الضربة ديالو، ما عرفوش الناس فين مشى، ولكن هذاك اللي ضرب غير ضرب ومشى، ما عرفش بان هذاك راه مات. هذاك اللي مقتول هزوه بقى فيه الروح، واخا ماشي مقتول انما بقى فيه الروح، هزوه بقى فيه الروح يحتضر، وجات سيارة اسعاف وداو للسبيطار. لما داو السبيطار داو ليه الاكسجين، داو ليه كذا كذا، شكون اللي داه؟ الدراري ديال la permanence ديال الدائرة والهيئة الحضارية اللي حضروا تما داوه. هنا استدعاو الشرطة القضائية، واستدعاو من الشرطة القضائية مشى داك السيد اللي سميتو دريس السايح اللي هضرنا عليه دابا، الضابط مشى تيمثل الشرطة القضائية باش يقوم بالبحث تما في السبيطار. مشى من وصل قالوا له ودي راه مات، لقى الاخوان مجموعين على داك اللي ميت، مجموعين عليه، خداو ليه بسطامو، تيقلبوا la carte nationale، شدوا la carte nationale، تقيم سميتو، تيشوفوا الحوايج اللي عنده كذا، شكون هو هذا ما هذا. هذاك السي دريس خرج عند دوك les sécurités في الباب، قال لهم شكون اللي جا مجروح قبل هذا السيد هذا او من بعد هذا السيد هذا من دخلوه في ذاك البيت؟ قال لي جا شي واحد قبيلة راه مضروب، راه دخل في واحد البيت تما مجروح، تا محط فعنقو مضروب في يدو، قالك ضربوا شي واحد في الزنقة وهذاك الشيء. les urgences فيها بزاف البيوت، هذاك البيت داخل فيه ناس، داك كاين مضروب. السي دريس مشى عند هذاك direct، كنا حاضرين في ذاك النهار، كنا جينا معاه، ومشى تيهضر معاه. انا براسي قلت السي دريس خلى الخدمة هنايا عند هذا الميت، مشى هو تيقلب مع هذاك، يهضر مع واحد خينا مضروب ليه، هو مشى تيهضر معاه، تنشوف تيهضر معاه مع واحد الراجل مجروح. هو رجع لنا ورجع عندي وقال لي اعطيني ال menottes ديالك، ال menottes لقيت ال menottes باش نخدمو. قال لي انا menottes، عطيتو ال menottes، قال لي تبعني. مشى هو يسد ذاك الراجل دار ال menottes وردوا لي مع يد واحد نيت ودارها لي مع الناموسيه، قال لي واخا اللي تيداويوك عاد غنهضروا معاك. انا قلت ليه السي دريس شنو عنده هذا؟ راه شفت جاي غير خيطوه وتيداويوه. قال لي هذا هو اللي قتل هذا. قلت له واش عرفتيه؟ قال لي هذا. مشيت عنده قلت له مالك انت؟ قال لي بغا يجلسني واحد خينا في الزنقة، وراه دابست معاه، وراه ضربني موس هنا ضربه كبيرة فيه، وضربوه هنا واحد الضربة بالموس، جاب الله ما داخله شيء، وضربوه في كتافه. وهذاك الميت تا هو مضروب بزاف في الموس، صافي كان الضرب بالموس بيناتهم بزاف، هذاك فيه جرح بزاف وهذاك فيه جرح بزاف. سيدنا شاف هذاك الجرح بزاف، فكر كما قال لي هو، قال لك ما يمكنش واحد تيكريسي غيبدا يضرب واحد هنا ويضرب هنا ويضرب هنا ويضرب هنا، اللي تيكريسي تياخذ portable تيقرب واحد تيضرب واحد الجرحه باش يلاهيه، ولكن الاخر عيني منفوخه وهذه معركة ماشي agression. ولكن السي دريس من وصل عند هذاك اش قال ليه؟ وقع عليه قال ليه مالك انت؟ قال لي انا جلساني واحد خينا. ايوا ضربتيه؟ قال لي وضربك؟ قال لي ضربني هنا وضربني هنا وضربني. قال لي انت علاش ضربتيه بالموس؟ قال لي ندافع على راسي. قال لي ضربتيه بزاف انت راك تكرفستي عليه، راه مضروب حتى هو مضروب بزاف. قال لي وندافع على راسي، هو عنده موس وانا عندي موس. وقال لي ما اما صح انت ولا هو؟ هكا بعض، اما صح انت ولا هو؟ انت راه صح منه اللي جبدت عليه الموس، من جبد موس حيد ليه بلا ما تضربو انت. قال لي تا هو راه صحيح، سير شوفوا راه شفتو دخلوه تما l'ambulance، دخلوه لذاك البيت، شافوه. قال لي راه شفتو مدخلينه لذاك البيت تيداويوه. هو شافو مدخلينه ناعس تيتعالج، وشاف داك خينا مدخلينه هازينو مدخلينه، عرفوا شافوا، ولكن ما تسحبوش راه غيموت او تسحبوش راه ميت، راه يحتضر راه يموت، وهذاك السيد راه مات. وفي الاخر من داووه ناض السيد وقف داك خينا وجبناه ودخلناه تمنيت، هو يقول ليه هو هذا الدرسي، ما قال لي هو هذا راه ضربني. ضربني ودار لي ودار لي. عملية تحلت، جريمة تحلت في ربع ساعه، من اسرع الجرائم اللي شفتهم تحلوا في بلاصتهم انا في حياتي بوليسيه، فات في ربع ساعه. كون ما مشاش ذاك الضابط دخل عند ذاك السيد ليه بعيد وبقى تيهضر معاه، وكنت لهينا غير مع ذاك الميت وخرجنا، وهذاك راه تيداوى تما. كنا مشينا من تما، الاخر يمكن ماشي ولد الحومه كان يخرج من السبيطار يداوى يمشي غبر، ونبقاو حنا واحدين مع الجريمه. وكان تعجبنا واحد الخفة ديال تلاهينا حنا تنشوفوا في الميت، هو مشى كيهضر مع هضره في ذاك البيت، ومشى سول دوك اللي في الباب، قال لهم واش جا شي واحد هذا النهار مجروح في هاد الساعات قبل ما نجيبوا هذا ولا من بعد ما جبنا هذا؟ قال لي قبل ما تجيبوا هذا راه واحد راه تيداوى ليه. خرج الجريمة وتحلات ديك الجريمه، الحدس البوليسي. هذه من جهة. جبدوا هذيك با فلان ماهر، وهذه هي اللي شوية طويلة. واحد النهار كان واحد العرس في واحد الحومه، وديك الحومه حومه شعبية، كان واحد العرس في الشارع، الكيطون في الشارع. دابا الحمد لله المغرب جميع ربما بزاف المدن تبدلت ديك الفكرة ديال يبنيو في الشارع بكيطون وداك الشيء، ولاو قاعة الحفلات بزاف، ولاو ديور، ولاو هذا، ولاو الناس تيتجنبوا دوك قاعة الحفلات متحركة تيديروا في الشارع، تيتجنبوهم. لان اولا ديك قاعة الحفلات في الشارع ملي تيكون شي عرس تيبقى دوك الباق تيضربوا الطاف طاف، تيصدوا عباد الله في الليل، تيتجمعوا اللي مول الحومه وماشي ولد الحومه، تيجي اللي سكران، تيجيو شي وحدين برانيين. اغلبية هاد الحفلات تيكون فيهم صداع، تيكون فيهم مشاكل كثيرة، ومزيان نبداو تيتجنبوهم دابا. وانا نتمنى ما يبقاوش هذوك الحفلات ديال الشارع ديال العرس يديروا في الزنقة، العرس والعرس يديروا وسط الشارع بالكيطون، وداك الباقر تيجيب لك غير المشاكل، غير المشاكل. الحمد لله هاد القاعات اللي ولاو دابا راهم نفعوا الناس، نفعوا الناس. كان ديك الساعة واحد الكيطون في واحد العرس، وكان في ذاك الحي الشعبي، وذاك الحي الشعبي ديك الحومه كان فيها الضوء قليل، ماشي كلها مضويه، ضو لهيه ضو لهيه poteau لهيه poteau لهيه، ضو قليل. شي واحد ديز هو يشوف شي واحد مضروب قدام واحد الباب طيح، قال واحد مضروب ما مضروب كذا كذا كذا. جاو الناس شافوه، عيطوا للبوليس. البوليس انتقلنا لعين المكان، حنا كنا خدامين ديك الليلة السلطة القضائية permanence، وتحركنا مشينا لتما، تلقاو واحد مضروب ضربه كبيرة بموس من هنا حتى لهنا، اي داك اللي ضربو ما رحموش، ضربو قطع ليه كرشو كاملة وطايح ميت. درنا المعاينات، سولنا، والغريب العرس شو شحال فيه ديال الناس، ولا واحد شاف ديك المدابزه تما، ولا واحد شاف دوك الناس تيدابزو تما، ولا واحد شاف شي واحد ضرب شي واحد تما، ولا شي شاهد عندنا، ما عندناش. وحنا وتعطلنا في ذاك العرس، ونسولو في ذاك العرس، وهزينا شي وحدين من ذاك العرس، اجي انت شارب، اجي انت كذا، اجي انت كذا، كاع اللي بالنا مشكوك فيه هزيناه وديناه تنبحثوا معاهم في ذاك الليل، ودينا ذاك السيد la morgue المستودع الاموات. بعد ما قمنا بذاك المعاينة وذاك الشيء كله ديناه مشى الفوريان كما تنقولوا، حطيناه تما، ولفونا حيدوا ليه حوايجو كما العادة، عراوه ودخلوا لك الجثة دخلوها في الفريغو. تيجي الطبيب غدا ان شاء الله، يجي الطبيب الا تشرح الطبي يشوف ديك الضربة قاتله شحال العمق ديالها، شحال شحال شحال، هذه تهم الطب الشرعي. مشينا حنا تنبحثوا مع دوك الناس اللي لقينا في العرس، اللي كان عنده شي motif بحال شي واحد سكران لقينا عليه القبض. الاخرين بحثنا معاهم في عين المكان، فين كنتي، فين جيتي، منين انت كذا، واش شفتي، منين نزلتي، فين دارك وفين هذا. بحثنا مع داك مول الدار اللي طاح قدامو الجثة، تيقول مول الدار، تيقول اودي انا سمعت غير شي هضره طلاق قاسيت، طلاق بعد مني ديالي، طلاق بعد مني هذا. قال لك انا العرس تما وعندي بنيات تنخاف، ما بغيت كاع ندبر راسهم. سمعت تيغوتو يمكن جوج يمكن ثلاثة، هادشي اللي سمعت، يمكن ثلاثة، سمعت الغوات بيناتهم شي مشاجره صافي. تا سمعت البوليس، سمع داكشي، وهبطت بحال الناس تنشوف، وسلعيتوني جيت نقول لكم هادشي، هذا هو اللي عندنا شاهد، يمكن جوج يمكن ثلاثة، هادشي اللي كاين. مشينا الصباح. صباح خصنا نجيو باش نكملوا العمل اللي عندنا على كتافنا جثه، عندنا على كتافنا قتيل، عندنا على كتافنا جريمة قتل، خصنا نشوف كي نديروا لها. حنا اللي درنا المعاينة في الليل، حنا اللي بدينا العمل ديالنا في الصباح ليها. جينا الصباح مشينا la morgue، مشينا اولا نعاودوا نشوفوا الجثه، نعاودوا الناس ديال البصمات اللي خداو البصمات في الليل يجيو تما يتاكدوا من بعض الحوايج من هنا لهنا، يجيو يشوفوا الخدمة ديالهم. مشينا لعين المكان كذا كذا. لما كنا في مستودع الاموات في ال fourrière وكنا جابدين داك الجثه، دخل هاد با عبد هذا الراجل هذا اللي قلت لك كان واحد الراجل اللي قلت لكم كان با عبد السلام ماهر، كان واحد الراجل قديم في البوليس وقديم في التجربة وخدم بزاف في المدن، وكان شيباني كان قرب يخرج على الطريق قبل منا، ولكن كنا تنسمعوا ليه، كنا تنصنتوا ليه وتيورينا وتيعلمنا. دخل وقلنا السلام عليكم السلام، ما كانش معنا في الليل. قلنا شنو وقع؟ قلنا له با عبد السلام روح العرس، اش فيها اش فيها اش وقع اش كذا، عاودنا القصة. فين المقتول؟ قلنا ليه هذا. بقى تيشوف ذاك المقتول، تيشوف فيه وتيشوف ديك الجرحه اللي فيه، تيشوف ديك الجرحه. هو يقول لواحد من دوك اللي خدامين في المستودع: جيب لي شي قفازات ديال الجلد، دوك les gants تيخدموا بهم، جيب لي des gants. جاب les gants، خشاهم الصباعيات، خشاهم في يدو، وبقى تيمس داك الجرح بيدو هكا وتيمسو هكا، تيمس الجرح من هنا، تيمس الجرح من هنا. هو يقول داك السيد، قال لي: واش الجرح غارق شويه؟ هذاك السيد حتى هو من الناس اللي خدامين في ذاك المستودع ديال الاموات، جبد واحد بلاستيك رقيق ودخلو وقال ليه هكا، دخلوا ذاك الجرح وقال لي: غارق حتى لهنايا مثلا، قال لي: غارق حتى لهنايا، ان هذا موس كبير. قال ليه موس كبير هذا. غادي يشوف وانا تنضحكوا معاه، قلنا له: وليتي طبيب با سلام؟ قال لك: لا، غير تنشوف وصافي، غير تنشوف، غير تنشوف. الناس ديال التشخيص القضائي لما رجعنا عطاونا، قال لك: اودي داك اللي ميت سميتو فلان بالفلان. خداو الاصابع ديالو وهذا، واخا ما عندوش la carte عرفوه بانه هذا السيد راه داير البطاقة الوطنيه، واخا ما حملش معاه، وسميتو فلان بالفلان، وعطاونا العنوان ديالو. مشينا للدار ديالهم، لقينا الدار ديالهم واحد الناس، واحد الراجل الشيباني مع واحد المراة كبيره، واحد البنت. تيقولوا: حنا والديه، ولكن ما تيجيش عندنا ديما، تيبيع ويشري في الجوطيه، وهذا كل مرة فين تيبيع، قليل فاش تيجي عندنا. فين ساكن؟ الله اعلم سيدي، ما عرف فين ساكن. كان هو بعد منهم وما تيقولش فين ساكن، عايش حياة اخرى وهذا، ما عرفوش فين ساكن. تاكدنا من انهم والديه وداك الشيء، وحيت هما كبار خدينا باه ديناه معنا، ودار واحد المحضر تيقول بانه ولدي، وتيقول بانه سيدي ما عرفتش علاش قتلوه، واللي قتلوه انا تنتابعو. حاجة وقفت هنا، دينا في حالته، بقينا تنبحثوا. با عبد السلام كنا تنهضروا، مرجع من ذاك الراجل مشى في حالته، هو ساكت ساكت. هو يقول لنا: انا شفت ذاك الموس. نرينا موس، ذاك الموس اللي مضروب به هذاك، فين شتيه؟ راك شفتو عند واحد خينا. فين شتيه عنده؟ قالك في الجوطيه، كان بغى يبيعو. قلنا ليه، دار فيه ذاك الضابط اللي كان معنا، قال لي: وراه قلتي لي ف la morgue، قلتي لي شفت هذا الموس، خلينا من هذه الهضرة هذه، غنبحثوا اسيدي نبحثوا. شفتي ذاك الموس باش انت شواف؟ قال لي: قلت لك ذاك الموس راه قلتها لك. قال لي: وقلقتيني ما ديتهاش فيا، واش كنا تنشوفوا في الميت؟ راه قلت لك شفت ذاك الموس، شفتو عند واحد خينا، او موس بحال هذاك اللي تقتل به. قلنا لي: فين شتيه با عبد السلام؟ با عبد السلام كان من عادته الاماكن اللي تيبغي يمشي لهم اما غير تيريح فيهم وما تيكونش خدام هي الجوطيه، ديما تيمشي للجوطيه، هما الجوطيه كلهم تيعرفوه. كان واحد النهار، كان قبل ما يوقع ديك الجريمة بواحد النهار، كان جالس مع واحد السيد صاحبه في الجوطيه، وجاء هذاك السيد صاحبه تيبيع ديك الحوايج الاثريين، داكشي اللي قديم وهذا وهذا. جا عنده واحد وقال ليه: السلام عليكم. قال لي: السلام. قال له: درتي في ذاك الموس؟ قال لي: ما تباعش، حتى واحد ما سول فيه. قال لي: راه نديها. راه با عبد السلام لا خرج بد الموس، قال لي: هاك. هذاك جاب الموس يتباع، عطاه لذاك اللي في الجوطيه. جاب عنده من بعد، قال لي: اش درتي في الموس؟ قال لي: ما بعتوش. قال لي: راه ليا. با عبد السلام تيشوف، جالس تيشوف، وقلنا: شوف ذاك الموس. قال لنا: واحد الموس كبير، موس جنويه قدك، وفيه الشراطي. فيه الشراطي بحال ديال الساموراي، موس كبير فيه الشراطي، فيه الفلاحي كان مفلح، موس مفلح فيه الشراطي هكا. تعرفوا واحد الجناوه تيكون في الافلام وتيقولوا دوك les samouraïs وداك الشيء، تيتعلقوا الزينه، تيتعلقوا بهم، وفيه الجراحي بزاف. شافوا قال لي عندك هذا شدوا شي واحد اللي قال لي سيبي قتل به شي واحد ولا كذا ولا كذا. قال لي هو لا، هادو تيشريو من الصياده، تيديهم الصياده وتيديهم كذا، كبير داك الجنويه. وداه مشى في حالته داك السيد. با عبد السلام من شاف داك الجرح اللي في داك الميت والجرح، والميت لما دخل la glace، لما دخل الثلاجه، راه تيولي مكلاصي، الله يحفظنا ويحفظكم. تيولي الميت الا دخل la morgue، من تيدخل الثلاجة ليلة لا غدا الصباح، الا جيتي تجبدو، الا ضربتيه بستيلو تيدير هكا، تيولي بحال الخشب، بحال الحديد تيولي. راه الناس la morgue تعرفوا هادشي، الا ضربتي شي حاجة حديده على الميت تيولي طاق طاق، تيولي قاصح قاصح قاصح، بحال تضرب طرف la glace. واللحم ديك الجرحه اللي تجرحت صح حتى هي، وبان بان داك الجرح كله، ديك الجرحه كلها ماشي عادية دايزه، ولكن مشرقه، كنا نقولوا مشرقه، جراحي هكا دايرين مشرقه. قال لي هذاك الموس بوحدو اللي يدير ديك الجرحه، اما هذاك الموس اللي عند اللي في الجوطيه، اما شي واحد عنده موس بحالو. ولكن انا بحثت على ذاك الموس من الجوطيه. قال لي واسير بحث، شوف هذا الموس هذا، انا عندنا الدراري خدامين هنا، طرب على الله. با عبد السلام ترك، قال لي يا خراز يلا معايا، يلا. مشيت انا وياه، مشينا للجوطيه، رجعنا عند داك صاحبو تيجلس معاه. قال لي لاباس بخير كذا. قال لي قول لي، هذاك اللي جاب لك الموس ديك النهار فاش كنت جالس معاك والبارح وردو داه، شكون هو هذاك؟ قال لي هذاك راه تا هو تيبيع وشرينا في الجوطيه، تيجيب بياسات تيبيعهم هنا وكذا وكذا. قال لي راه ساكن في لابيطا، الحومه ديال لابيطا. با سلام من عادته تيشد، الله يرحمه، تيشد شي كاغي ديما في يدو، تيبقى يلعب فيه هكا بالياك. انا تنشد داك كلينيكس تنقلب به، يدير هكا، هو يدير لي راسي، ضربني راسي. وحنا كنا تعرفوا با سلام، انت كنا في شي بحث تيدير لك الطف، تيضربك بكاغيط ولا يضرب ستيلو، زعما تيقول لك عيق ولا فهم. ضربني با سلام، زعما قال لي تما كان فين كان العرس، كان في لابيطا، وفين تقتل السيد تقتل في لابيطا، وهذاك اللي بالموس ولد لابيطا. Bon، قال لي سميتو، قال لي عطوا واحد alias فاش تعيطوا عليه، تعيطوا ليه بواحد الكنيه، تيقول ليه روبال. قال لي سميتو روبال، سهلة باش نلقاو. مشينا لابيطا تنسول روبال، لقينا واحد خوه، قال لك ما ساكنش معانا روبال، ما ساكنش معانا. قلنا فين ساكن؟ قال لك ساكن في الملاح، كاري تما شي حاجه، الدراري تعرفوه في الملاح، هاد الصاكا كذا كذا كذا. هبطنا للملاح، مشينا، وقال لك ساكن مع اختو، قلنا ساكن مع اختو في الملاح. مشينا تنسوا على روبال والدار ديال خت روبال وعائلة روبال. المهم هاد كلمة روبال حتى نعتوها لينا. قلنا له واحد السيد دابا هنا مع من ساكن؟ قال لك ساكن هو واختو، وراه عندهم واحد جوج بيوت وكوزينه. داك الملاح فيه ديور، فيهم ديور صغار وكذا، ناس شعبيين، راك تعرفوا الملاح كاع ديال المغرب، ديور قدام وهذا وهذا، فيهم واحد العدد ديال السكان. دقينا في الباب بعدا، با عبد السلام قال لي ما ندقوش دابا. قلت لي علاش؟ قال لي اش من مناسبة غندقوا دابا؟ واش هي 12 غيجي يتغدى؟ واش هي العشية غيجي للدار؟ نقدو ندقوا دابا غنلقاو غا اختو السي خراس، ونلقاو غا اختو تقول لك ما كاينش، وغيجي وغيقول احنا ما عرفنا واش هو ماشي هو. خليها سيدي تي تثبتوه بانه كان في الدار. مشينا حيدنا من تما ومشينا خدامين تنقضيو شغلنا انا وبا عبد السلام، ورجعنا حتى لابيجي. وقال الرئيس درتو، قال له ودي حتى العشية ونمشيو ليه. لقينا الدار واش كاين اش كاين، المهم هو نشوفوه. والدراري ديك الساعة خدامين تيخدموا في des pistes اخرين، هذاك الميت صحابو حياته شكون كذا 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 كذا. حنا خدينا هذا الاتجاه، با عبد السلام اللي خداه، انا معاه مساعد ومرافق ديالو. في العشية هبطنا، وهبطنا حنايا شي 4 الدراري، هبطنا حنا تنقولوا الدراري حنا. جميع الموظفين تيقولوا الدراري او في الشغل او في العمل. هبطنا ومشينا تقينا على الدار. با سلام خلانا في واحد القنت بعدا، قالنا جلسوا تم تنتاكد بيه واش كاين. مشى ضرب الدورة، جا قال لك راه كاين هو صاحبه، واحد صاحبه، جوج الناس، صاحبو جالس معاه. دقينا عليه، حلات اختو، قلنا ليه هذا فلان كاين، قلنا ندخلوا عنده. دخل عنده، قلنا با سلام ما تهضروش ما تتكلموش. با سلام قال لي لاباس، قال لاباس، تعرف با سلام تعرفوه لاباس. قال صاحبو لاباس، قال لاباس. صاحبو كان تيشربو، خبا واحد القرعة ديال الشراب. قال لي با سلام حنا ما خصنا ديك القرعة ديالك، شربها ولا خليها هاك، حز القرعة ديالك ليه، حنا ما جيناش على القرعة، جينا على الموس. شنو وقع؟ الوقت اللي دقينا عندهم واحد الباب فيه شي شقات يمكن الواحد يطل منه. لاحظنا حنا بانه شي حد طل، ولكن هذوك الشقاق باينين. مراة طلات وقالت شكون؟ قال لها حلي، عبد السلام، عبد السلام ماهر، هكا بهذه الكلمه، عبد السلام ماهر، حيت ما كان معروف. قالت لي واخا. وقع واحد الصمت لداخل في الدار، ما بغاوش يحلوا. با عبد السلام قال لنا شي جوج يدوروا من اللور، ربما يبغي ينقز من السطح، ما عرفناش كاين. مشاو الدري، قال لي ما عندوش وين ينقز، حيت الدار سفليه وعليها سطوحه، ما قدروش ينقز. وهي تحل، ولكن تعطلات واحد شويه، حلات. با السلام قال الاخر السلام عليكم، السلام. كما قلت لكم، الاخر خدا القرعة ديال الشراب دار هكا، حنا وقفنا عليهم. قال لي قول لي ذاك الموس ديال ذاك النهار باقي عندك؟ بعتيه ولا باقي؟ قال لي إينا موس؟ قال لي اللي كان عندك. قال لي بعتوه. هو من قال إينا موس، صاحبو اللي حداه قال ليه وسولك على الموس، موس موس داك الطويل سولك عليه. زعما داك صاحبو بحال تيدفع عليه، تيرد، قال لي سولك على الموس. الاخر قال لي الموس، قال لي بعتوه بعتوه. قال لي باه من بعتيه؟ قال لي واحد خينا. قال لي شكون هاد خينا؟ تمشي معنا دابا ولا تلغدا؟ تبات عندنا اليوم في la PJ تو صاحبك، تلغدا نقلبوا عليه ولا نمشيو نقلبوا عليه دابا؟ شنو قلتي؟ اختو دايرة بواحد ال peignoir، لابسه ال peignoir ديال هك، واقفة ديال هك، ما تتهضرش، وهي تقول لنا خويا ما شاف موس ما عنده موس. شوف اختو بغات تدافع، هي ما عارفه كاع اش نهضروا. قالت لي خويا ما عنده موس، ما باع موس، ما عنده موس، ودير هكا. دار فيها السي دريس كان معانا وقال لها طلقي يدك، طلقي يدك شوية، طلقي يدك. قالت لها خليني، قال لها طلقي يدك، طلقي يدك، مالك؟ وقفي وقفي مزيان، طلقي يدك. دير ها، دير يد فوق يد. قال لها طلقي يدك، بحال مخبيه شي حاجة. قال لها طلقي يدك. هو يضرب باب سلام ويقول ديك البنت، قال لها فين الموس؟ قالت لي فين؟ قال لي انت غتورينا لمن بعتيه؟ قال لي ما نعقلش عليه، ما تعقل، ما عقلش اللي بعتو ليه. قال لي شكون اللي بعتي ليه؟ قال لي في المدينة. قال لي فين في المدينة؟ قال لي في المدينة. ما تعطيش داك الشيء مركز، غير بغى يدفع عليه داك، ما تيهضرش، يقول بالصوتيه وما تيواش بالدم بارد، معصب تعصب. وباه سلام يقول ليه، قال الاخرى، قال له تيهضر معاك الشافر، تيهضر معاك، طلق يدك، طلق يدك، باش مكمدات، باش عندك تما، اش عندك دايرة هكا بحال الزما تتهربي له، اش عندك؟ حس الحدس البوليسي، حسوا الدري ديك السيدة واقفة، وديك الوقفة عندها ديال ديك ال peignoir مخبيه بحال مغطيه شي حاجة ديالها. قال اش عندك تما؟ ولقينا الموس عندها، الموس. شدينا ذاك الموس حيدناه، هو شدو باه سلام هكا، بقى تيشوف فيه تيشوف فيه ويقول لها دابا الموس ديالك هذا، ديالك هذا الموس؟ قالت لي لا ديالو. قال له اش تقول اخويا ما عنده موس ما باع موس؟ هو يقول ليه با سلام داك خينا، قال ليه سؤال، قال ليه شو وقع بينك وبينه؟ ما قالش ليه ديال هذا الموس واش تدير به ولا كذا وكذا، بداها ليه من الاخر، قال ليه اش بينك وبينه؟ وقال لي انا بغي كريسينا، وضحت الامور، بغي كريسيكم، يلا نمشيو فحالنا، يلا نمشيو معاك. قال لي شكون اللي كان معاك ديك الليلة؟ قال لي هذا. والاخر يقول ليه ما يقول لي انا ضربته، انا كان عندي شي موس، انا ضربته انا. بانت الحقيقة في sur place، بانت شنو بغينا. هزينا السيد وصاحبه ودينا معنا البنت. البنت درنا لها محضر تتقول فيه البنت، بدينا بها الاولى تتقول انا خويا فاش دقيته وقلت ليه با سلام هضروا البوليس، قال لي خبي هذا تحتك، خبيته تحتي، من جيتو انا جبدته. عندنا ما نديرو لها، اش غدير لها؟ شنو تهموها بشي حاجة؟ خليو الدار خاويه. شفنا واحد الدري صغير تما في الدار، خلينا مع واحد المراة كبيرة داخله ليه، شنو غدير لها؟ قلنا النيابة العامة قال لك البنت ما عليها هضره. Bon، ما عليها هضره، هضر مع هذاك. كيفاش وقع لكم نتوما؟ كيفاش وقع؟ عزلناهم بوحدهم. هذاك تيقول حنا كنا فعلا في العرس، في ذاك العرس اللي كان في لابيطا، كنا تما في العرس وكنا تنشربوا وعندنا قرعه د ويسكي. شوف هاد الشراب يا لطيف، ديما تابعوا المشاكل، الشراب ديما تابعوا المشاكل، الله يكتب السلامه. Surtout في الحفلات وفي العراسات وفي التجمعات ديال الناس، ديما تيخرج شي واحد سكران تيدير شي مشكله، اما راسو اما الناس. قال لك كنا تنشربوا وبقى عندنا في ديك القرعة ديال الويسكي النص، قرعه ديال الويسكي بقاو لهم النص. مول العرس شافهم تيشربوا، جا عندهم قال لهم هذه ماشي بلاصة الشراب، خرجوا من الله يرحم الوالدين، سيروا شربوا في الخلا واخا معروضين. هزوا قرعتهم ومشاو تحت ديك الدار ديال داك السيد في واحد الظليمه، والباب ديالها مظلم وعندها واحد العتيبه، وجلسوا ديك العتيبه وبقاو تيشربوا. وداك صاحبو جا، داك اللي مات، اللي مقتول، جا عندهم، ورغم انه تعرفهم وتا هو في الشرطية وداك التخلف تعرفهم، جا سكران وقال لخينا كب. انا اخرى عندنا غير هادشي. قال لي كب، قال لي طلق هذه لهنا، وما ياخذها لهم، خداها ليه من يدو، قال لي هذا غنشربها انا. قال لي كذا ما كانت تشادو. هذاك صحيح، داك اللي خدا لهم خدا صحيح، تشد معاهم. الاخر شافو غادي يجبد موس هو يعطيه طرف. عرفوه كيما تيقول هو مني وصح مني، ولا دخلت معاه في المدابزه غادي يسلخنا بجوج، وهذا هو يضربو بموس. ضربو طاح، خداو القرعه، خلاوه تيغوت وشدوه بجريه. الاخر غوت تاع ما داز حد مع البوق ديال العرس، ما تسمعش الغوات ديالو، مات. هذاك صاحبو تيقول هاد العملية كلها كاينه، هاد العملية كلها كاينه، ولكن حنا ما عرفناش، حنا كنا مضروب ضربوه، ولكن الصباح سمعنا بانه مات. سمعناها في الشرطية وجينا في حالنا، دخلنا في حالتنا هنا، جبنا الشراب وريحنا، خبينا ذاك الموس وريحنا. هذاك شنو عنده؟ الضرب والجرح مفضي الى الموت دون نية إحداثه. عنده الضرب والجرح اللي سبب في الموت، كي ما كانش عنده نية باش يقتل. الاخر اش عنده؟ عدم السكر وعدم الاخبار. الاخر تا هو عنده السكر، لكن السكر ما تيدخلش في الاعتبار في هذه الحاله، لان الجريمة الكبيرة باش يتحكم خينا. اما الاخر عنده السكر وعنده عدم الاخبار، ما خبرش، مشاش خبر الشرطة ديك الساعه، ويمشي يدير شي حاجة يخبرهم ولا يعلمهم، او فجاة سمعوا مات يمشي يقول لهم سيدي راه حنا اش كاين اش كاين اش كاين. علاش جبدنا هذا الشيء هذا؟ افاده ديالنا اولا تعرفوا السكر، دوك العراسات ديال الزنقة اللي كانوا، نتمناو من الله ما يبقاوش دابا منهم، ما يبقاوش دابا قلالو، ما يبقاوش دوك العراس، لانه الواحد يدير في دار مسدودة كاع الا ما عندوش شيء، او يدير فوق شي سطح الا ما عندوش شيء، ويحترم الجيران. ذاك البوق من تتفوت 12 الليل راه ممنوع، البوق في 12 الليل ممنوع ممنوع، راه توصل 12 الليل ما تخصوش يبقى داك الشيء. اما البوق يتحيد وتبقى الموسيقى اللي بغا يبقى، او توقف الحفله. وهنا تنوصي الناس مثلا اللي عنده واحد الحفله، حنا ديما علاش عندنا هذه القضية ديال العرس، هاد العراسات عندنا حنا اللي باقيين عندنا في المغرب تيبداو ورا العشاء، تيصليو الناس تيجي العرس ويبقاو طلقوا طلق حتى ل5 الصباح. شي ناس العيالات جالسين، دراري صغار فيهم النعاس، هما باقيين متبعين ديك النقافه. الله هاد هي غتلبس الرومي، هي غتلبس الهندي، لا دابا غتلبس الشلحاوي، لا غتلبس 70,000 كسوه، وعاد خدامين، عاد غيديروا القعده، عاد غيديروا الطابله. وهذا الشيء يديروا من 12 النهار 9 الليل، لا 12 النهار 10 الليل، مع 10 يتفرقوا الناس، اللي عنده شي خدمة يمشي لغدا، ما غتصدع ناس، ما غتصدع جيران. العراسات ديال 6 6 الصباح ولا 4 الصباح تيخرجوش لاباس، الله يستر، تيخرجوش. حتى لا خرجوا لاباس تيتهلكوا الناس اللي في العرس، وتتهلك العروسة والعريس، داك الصداع وداك الشيء. وشي عادات ولاو عندنا بزاف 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 العادات، بزاف العادات. غتلبس الهنداوي، تخيل دابا تقول دابا لبست الشلحاوي غتلبس الهنداوي، وحنا الشلحاوي نقول الشلحه ولا غيلبسوها شي حاجة ديال التراث المغربي. وانت تسمع دابا غير غتلبس الهنداوي، كسوه هنديه ديال نقطة هنا، بزاف بزاف على تيديروها، ماشي تخدمي تما شي نقافات، الله يهديهم خدمتهم، الله يحسن لهم، تياكلوا طرف الخبز. ولكن شي ولا تيخترعوا تا ولاو تيخلقوا كاع، هما اللي تيعطلوا العراسات، عطل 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 العراسات. كاين شي عراسات الناس تيتعشاو مع 3 الصباح، تيكون ما عطاو العشاء حتى 3، ما عطاو 3 الصباح الناس تيتعشاو، وما عطاو العشاء حتى 2 الليل عاد حطوا العشاء. العراسات كلشي تهلك، كلشي تصبح بينو، كلشي كاع اللي معروضين تصبحوا مراض. Surtout جا حداك شي بوق بحال هكا، دوك الباق تيخرجوك هذاك طون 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 اي. الجيران تيغوتوا، شي تيدعي فيهم، الله يعطيهم شي مصيبه، الله يعطيهم شي هذه شي هذه. هذه مصيبه، هذه حاجة تيجيب السكيريه بحال هادو، تيجيب السكيريه. السكيريه شنو النتيجة السكيريه في العراس؟ والله ما يخرجوها لاباس، واخا يكونوا من العائلة تيتناقشوا بعضياتهم، كان احترام ما تيبقاش، وهذه ما تتبقاش، كذا ما تتبقاش. شوف اش وقع في هذا العرس هذا، خرجت الجريمة قتل. وعلاش جبدنا هذا الهضرة على الحدس البوليسي؟ الحدس البوليسي هذه هديه رجال الشرطة ورجال الدرك. واحد يكون عنده واحد الحدس تيتعلم، الحدس البوليسي تيبقى يتعلم بالتجارب، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، تيتعلم بزاف. حنا شفنا ضابط مشى عند واحد ليه تيقول لي انت مالك ميت هنا، هو مشى عند واحد تا هو غير تيداوي، وبقى تيبحث تما في السبيطار. خرجنا القضية، خرجنا شكون المجرم، شكون القتيل، عرفناه تما. الراجل هو شاب ولسي الله يرحمه، شاف الجرحى اللي في هذا، قال هاد الجرحى ماشي ديال المساعد، ديال واحد النوع، ما شفتك بحالو هاد الايام بحال داك المشتو، عنده واحد خيله في الجوطيه، يتقلال ذاك النوع بحاله، ربما هو ربما ماشي هو، كنا نبحثو، ولكن عرفوا من خلال الجرحات اللي فيه. هادشي جميل، شي جميل. هذا البوليس بحال هذا البوليس وهذا التابوليسيت، لان التابوليسيت والشرطة القضائية حرفه تتعلم. البوليسي تيكون بوليسي معلم حريفي تيعطيك بحال هذا الشيء هذا، وال gendarme حريفي تيعطيك بحال هذا الشيء هذا، تيجيب التجارب التجارب التجارب. نتمنى والله هذا الدرس هذا يكون نستافدوا منه شي حاجه، surtout رجال الامن، رجال الدرك، مما يسمى هذا الحدس البوليسي وهذه النباهه ديال البوليسي وديال الدركي في الجرائم. خصو شوية يفتح عقله ويزيد يبحث اكثر في هذا المكان، مكان الجريمه، ويشوف افكار اللي تتوصل المجرم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.